السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في القناه ديالي. اليوم جيت غنوجد معكم الحامض مسير او مرقد على الطريقه ديالي. كنتمنىكم البنات تشاهدوا الفيديو حتى الاخير. يلا البنات، نقولوا الطريقه ديال كيفاش نرقد الحامض. هانتوما البنات نوريكم انا هاد الحامض دابا راه عام وانا مرقداه. نوريكم كيفاش كيكون ملي كنرقدو، كيفاش تيكون. شتو كي تيكون كيبقى مزيان، ما كيخسر ما حتى حاجه. شوف الماء ديالو كيبقى مزيان، ما كيخسر ما والو. راه عام دابا وانا مرقد هذا الحامض. هانتوما كيبقى مخير وما كنقسمو ما حتى حاجه. انا نوريكم الطريقه كيفاش ندير له كيبقى مزيان. كنصحكم تجربوا هاد الطريقه، راه كيجي مزيان. كنشد الحامضه كنفلحها غير من هنا، غير هكا، غير من الجناب كندير لها هكا صافي. هذه الطريقه اللي كندير. ندير من 3 ولا 4 كاع، ماشي مشكل، بحال 3 بحال 4. شتي البنات، هذا الحامض راه بلدي، حتى هذا اللي مرقد راه بلدي. دابا غنديرو الملح. انا الملح ما كنعطرش القياس ديال الملح شحال كندير، ولكن ملي كندير الملح وكندير الماء كنذوق الماء. لا لقيت الماء مالح بزاف صافي
الله يجعل البركه، خاص غير الماء يكون مالح. دابا غندير شويه الزيت من الفوق، غير زيت الروميه. هانتوما البنات من ديروا الملح، حركوا القرعه مزيان، عاد ديروا ليها الزيت. انا راه حركتها. دابا بقاو لي دوك الحامضات غنديرهم هنايا. عرفتي البنات، بعض المرات انا كيبقى لي حتى عامين ما كيطرالو حتى حاجه، كيبقى بحال هذا الشكل هذا. هذا الشكل هذا كيبقى مزيان. كنتمنى البنات هذا الفيديو يكون نال اعجابكم واستفدتوا منه. انا رقدت الحامضات اللي عندي، تقريبا كان عندي 2 كيلو ديال الحامض والحامض البلدي. كنتمنى البنات هذا الفيديو يكون نال اعجابكم، ما تنسونيش من لي لايك والبارطاج. مع السلامه، الى فيديو اخر.